السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في قناة امينه المعروفيه. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الكسكسو. هاد الكسكسو غادي نديروه بالمجبنه. هاد المجبنه ديال العيد الكبير كلنا كنعرفوا في العيد الكبير يعني بزاف ديال المناطق في المغرب كيديروا هاد المجبنه، الا القليل اللي ما تيديروهاش. في الحقيقة حنا من هاد الناس هادو كنديروها دائما، كل عيد الكبير كنديروا هاد المجبنه. هاد المجبنه انا معمراها باللحم ديال الحولي بطبيعة الحال، وفيها الحلبة، فيها السانوج، فيها حب الرشاد، فيها الثومه، فيها المساخن، فيها البزار، فيها الخرقوم، يعني فيها بزاف ديال المكونات مختلفة. كنكرموا هذا اللحم، كنقطعوه هي مثل العيد، انا ما كنتش درت عليه فيديو. كنقطعوه وكنخلطوه باقي خضر، كنخلطوه مع ديك الخليط كله اللي قامه كلها مع المساخن، وكنخليوه حتى يكرم شوية كينشف. وهاد يعني هاد المجبنه حتى هي كنكرموها، ومن بعد ملي كنبغي نعمرها كنرقدها شوية في الماء حتى كتيري، كتولي كبيرة كيف ما كتشوفوا، وكنعمرها صافي وكنخليها، كنعاود نعلقها تكرم شوية وكنخليها. كاين اللي كيخليها معلقه في بلاصة، ولكن انا ملي عمرتها ونشفات شوية درتها في ال congélateur، حيت كانت واحد المدة دابا يعني فات العيد كبير بزاف، تقريبا دابا شي 3 شهور ولا 4، يعني لا دابا 4 شهور باش فات العيد الكبير. انا عاد جبتها بغيت نطيبها. هاد كلشي هادشي كتيبان لكم كله عامر باللحم، يعني اللحم كيف ما كتشوفوا جديد، ولكن بالمذاق ديال المساخن كيجي غزال تبارك الله. كاين شي طريفات تاع الشحمه رقاق غير باش كيجي الكسكسو زوين بزاف. صافي هادشي اللي كاين. هاد المجبنه انا غادي نطيبها كاين اللي كيطيبها بالكسكسو ديال الحمراء، كاين اللي كيطيبها بالسميده، كاين اللي كل واحد، كاين اللي كيديرها بالبلبوله. انا اليوم غنطيبها بالسميده العادية كيف ما ديما، يعني عندي الدراري ما تيبغيوش ياكلوا ليا الكسكسو الاحمر ديال الزرع اللي فيه الحمراء، ما تيبغيوش ياكلوا ليا البلبوله، ما كياكلوش ليا باداز تقريبا هادشي كلشي. ما انا مضطرة ندير الكسكسو الابيض العادي كيف ما كندير دائما. عندي لهنا غير البصله، وعندي هنايا الخرقوم البلدي والبزار، وعندي الثومه. انا مازال ما لقيتش الثومه، يعني كانت واحد الكمية ديال الثومه شوية لا باس بها كنديرها. وهما عندي هنا في الوسط ديال هاد المجبنه عندي الثومه، انا كنت قطعت الثومه شرائح يعني كثيرة شوية، قطعها وحتى هي مكرمها مع اللحم، وكاينه اللي كنخليها صاينه ومقطعه. المهم كاينه الثومه هنا، كاينه الثومه كثيرة، وغادا نزيد شوية ملي غادي تبدا طيب غادي نعاود ثاني نزيد واحد شوية ديال الثومه، حيت هاد الكسكسو كيجي غزال تبارك الله بالثومه، كيجي زوين بزاف. انا كيف ما دائما يعني الكسكسو عندي ساهل نصايب ما واعرش. دابا نيت غادي نصب غادي نقرب البرمة وغندير فيها هاد المجبنه كيف كتشوفوا تبارك الله، راه مجبنه كبيرة. غندير عليها هاد البصله، وغادي ندير هاد البصار والخرقوم، وغندير القليل من الزيت ماشي كثير، يعني عندي نصيب طريقه وحده ديال نصيب الكسكسو، نصيب ساهل ديال الكسكسو دائما. دابا غادي ندير نخوي عليها الماء كيف من العادة، ما غاديش نقليها، غندير عليها الماء نيت، وغادي نشعل عليها الطيب مزيان. ملي طيب غادي نبدا نفور عليها الكسكسو، كسكسو عادي التوفيره اللي كندير دائما. دابا غندير الربيع قطيطه تاع ديال القزبر، طابت المجبنه طابت، فورت عليها الكسكسو، مازال ليا التوفيره الاخرى. الثومه اللي قلت لكم في الاول، الثومه اللي كتعطي واحد المذاق زوين، انا خليتها صاينه. دابا غادي نغطي عليها وغادي شوية كندير التوفيره الاخرى، حيت انا ما سجلتش التعاودات الكسكسو، حيت هادشي كنديروه دائما معروف. كيف ما كتشوفوا يعني الكسكسو انا درتو يعني يعني التوفيره الاخرى. انا غادي ندير واحد شوية السمن دابا نيت باش يذوب ليا مزيان. صافي دابا غادي نطفي البوطه، وهاد السمينه غادي نخلطها مع الكسكسو كامل باش تجي الريحة ديال السمن مزيانه. انا في الحقيقة كيعجبني ندير السمن في الكسكسو، كيبقى المذاق زوين. عوض البلول. حتى البلول كندير فيه السمن، ولكن ملي كنديرو في الكسكسو كيجينا زوين بزاف. دابا غادي نحط الكسكاس ان شاء الله باش نبدا نسكي. بسم الله. دابا غادي نسكي غير دغيا، ما غاديش الكسكسو. كاين يعني انا عندي هنا كيلو الا ربع ديال السميده. غادي نخلط هذيك السميده اللي درت، نحاول نخلطها واخا الكسكسو سخون خاصني نخلطها، وفي نفس الوقت الكسكسو شوية كيجي شوية بحال هكا، كنبقى نقلب فيه حتى كيولي بارد واحد شوية، ماشي بزاف حيت الا برد عاوتاني ما كيشربش لينا البلول. عا باش تخلط هذيك السمينه صافي. الحقيقة هاد الكساكس كلهم اللي فيهم العدس، اللي فيهم المجبنه، هادشي كلشي سخون في هاد البرد كيكون زوين. ضروري من اليد، واخا كنديرو المغرفه نديرو شنو، ولكن اليد ضروري منها. كتعرفي الكسكسو فين درجات الحرارة ديالو فين واصله. دابا غادي نقادو. نجيب واحد المغرفه بسم الله. عندنا المجبنه، حتى المجبنه كنديرو فيها شوية العدس، الحلبة، يعني كيجي واحد لاصوص تبارك الله كتجي غزاله ديال المجبنه، المذاق ديال المساخن طالع، ما نقولش لكم كيفاش داير. بسم الله. دابا انا غادي نهز هذيك المجبنه. شوف كيفاش كتجي تبارك الله، طابت بزاف حتى تحلات. نزيد شوية لاصوص قليله ماشي بزاف. ضروري من مسح الجناب ديال القصريه، كتبقى القصريه نقية وقاده. هذه هي المجبنه ديالنا كما كتشوفوا، جات تبارك الله زوينة، يعني اللحم ديال العيد الكبير مع المساخن مع الحلبة مع العدس، شوية العدس ماشي بزاف، سانوج، حب رشاد، ثومه، المساخن، كلشي. هاد الوصفة في الحقيقة كاملة ومتكامله من كلشي في هاد البرد، مزيانه مع السميده كتجي غزاله تبارك الله. كنتمنى الاخوات ملي تكون المناسبة ديال العيد الكبير يديروا بحال هادشي، بحال هكا بلدي لوليداتهم في الديور، علاش لا. كما كتشوفوا انا كنقدموا لكم بالصحة والراحة، وكنرحب بكاع الناس اللي تيدخلوا عندي لاول مرة، اللي اول مرة تيشوفوا القناة ديالي يتابونا معايا ويفعلوا الجرس باش يوصلوا كل جديد. هذه هي المجبنه ديالنا، جات على هذا الشكل هذا، زوينة بزاف تبارك الله.